البنين وحسبها ما أدخلت على بيت المصطفى من إسعادي. سيدة الوفاء، سيدة الوفاء فاطمة بنت حزام الكلابية، امرأة مختارة من السماء ومذخورة لأن تربي الناصر الأكبر والسند الأول للحسين عليه السلام في كربلاء. أبو الفضل العباس، روحي لك الفداء سيدي. شنو أتكلم عن هذه السيدة؟ ما أقدر أوصف وفائها، إخلاصها، تربيتها، عطائها اللا متفاني. ما أتصور أحد في الوجود يقدر يوصل لمقامها. يكفي أنها تقول أنها أم العباس وكفى. امرأة مهيئة لكربلاء، وقد هيئت هي بدورها أولادها الأربع لكربلاء. الله اختارها لتلد لعلي مولود ينصر الحسين في كربلاء. يرى أباها في عالم الرؤية كأنما درة بيضاء في يده، يطلبها رجل شريف يقعد من منامه يرجع لبيته تبشر زوجته بالمولودة المباركة فاطمة أم البنين. بعد سنوات يطرق الباب وإذا بمبعوث يأتي خاطبا أم البنين لفلال الكتائب مظهر العجائب أسد الله الغالب علي بن أبي طالب صلوات الله عليه. بدأ تفانيها من أول لحظة في بيت أمير المؤمنين. يروى أنه قبل لا تدخل بيت علي وقفت قالت ما أدخل إلا يقبلوني سادة الحسن والحسين وزينب أكون خادمة له. ليلة زفافها يروى أن الحسين عليه السلام كان مريض، سهرة أم البنين تداوي الحسين إلى الصباح. ربت جميع أولادها الأربعة على التفاني والموت فداء للحسين. لما أتى ناعي الحسين ينعى دخل المدينة بشر، اتخطت الجميع، خيم السكوت إجلالا لمقامها. فهي أم فقدت أربعة من أولادها، لكن تفاجأ الحضور بعد ما سمع منها هذا السؤال: يا بشر أخبرني عن الحسين. الله أكبر، مو مهم أولادها، الحسين سالم يكون، بس الحسين. يروى أنها صنعت قبور أربعة تتذكر فيها ابنائها، تبكي تقول: لا تدعوني ويك بأم البنين، تذكريني بليوث العريم. كانت بنون لي أدعى بهم واليوم أصبحت ولا من بنين. الله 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 يا أم البنين. ظلت فترة قصيرة من بعد كربلاء تبكي، تنعى الحسين، تنعى أولادها، تزورها مولاتنا وسيدتنا عقيلة بني هاشم زينب وفاء لخدماتها وفائها. في المحشر لها ذلك الجزاء الأعظم من مولاتنا الزهراء. يروى أنها لما ماتت أم البنين جاء حفيدها الفضل بن العباس، جاء للإمام السجاد وهو يبكي يقول: لقد ماتت جدتي. فبكى الإمام السجاد وقال: اذهب ووارها رحمها الله. اتذكر مواقفها العظيمة. مع الأسف ما ندري شو ماتت هذه السيدة، ربما مسمومة لأن الأعداء قتلوها، ربما تأذوا من بكائها، ربما وربما ماتت كمدا على الحسين عليه السلام. صلى الله عليك يا أم الوفاء يا أم